السلام عليكم البنات، كيراكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الصحه لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين. اليوم البنات جيت نشارك معكم واحد الوصفه نتاع الغداء ولا نتاع العشاء اللي بغيتو. سهله ومهله وبنينه الصراحه، كتجي زوينه وخفيفه. فيها يعني مكونات قلال، ماشي شي حاجه كثيره. فغادي نشارك معكم ان شاء الله اليوم الوصفه. غادي ان شاء الله نطيبوها في الفران. فغادي نحتاجوا الكفته اللي عندكم. انا عندي هنا 500 غرام، عندي 500 غرام كفته. وعندي هنا بطاطا قشرتها ديجا. عندي زوج بصلات قشرتهم. عندي شويه معدنوس مقطع وزوج سنينات ثوم. عندي معلقه كبيره نتاع الطوماطيش تاع البواطه ولا طوماط كونسونطري. وعندي معلقه زبده، معلقه كبيره. وعندي شويه تاع زيت، واحد زوج معالق كبار ولا. وعندي هنا فلفل كحل، عندي ملح، وعندي الكمون، وعندي الفلفل الاحمر. هادو هما يعني لي زيبيس او العطريه اللي غادي نستعمل في الكفته. فندوزو الكفته بسم الله. غادي ندير لي زيبيس. نبدا بشويه تاع معدنوس، وغادي نحط الثومه. فالبنات هي الصراحه في الساعه كتوجد حتى لاخر لحظه وخفيفه، كتعجبني بزاف. انا البنات ديما كنديرها. كما قلت لكم تقدروا ديروها غدا ولا عشاء اللي بغيتو. تقدروا تزيدوا معاها بزاف يعني تاع الخضره، تزيدوا فلفل، تزيدوا. بصح انا نكتفي غير بطاطا. عفوا نمسح يدي. كملت هذه. دونك غادي ندير شويه تاع الفلفل الكحل، واحد شويه. فانا البنات صراحه الكفته كندير لها الفلفل الكحل وملح وشويه فلفل احمر والكمون. هذا واش كندير لها، كتجيني بنينه. هذا شويه فلفل الكحل، شويه ملح. غادي ندير شويه كمون، نجيب معلقه. شويه وصافي البنات. وغادي ندير شويه فلفل احمر صافي. وغادي نخلط بسم الله. نخلط الكفته ديالي. فالبنات ماشي ضروري يعني نص كيلو نتاع الكفته اللي كان عندكم. تقدروا ديروها حتى نتاع الدجاج او نتاع يعني نادانت. بالشكل نخلطو مزيان. فوالا البنات خلطناها. البنات انا غادي نقطع البطاطا ديالي هي الاولى. درك البنات غادي ندير البطاطا ديالي طيب تسلق في الماء كيف ما قلت لكم واحد 10 دقائق ولا لازم تبقى قابضه روحها. دروك البنات غادي نديرو يعني الصوص باش غادي نديروها فوق البلان تاعنا. بطاطا عفوا. غادي ندير الزيت والزبده، معلقه كبيره زبده وجوج معالق زيت على هذا الشكل. غادي نذوبهم فوق النار، وغادي نزيد عليهم الطوماط نتاعنا، ونزيدوا عليهم شويه نتاع الماء وشويه نتاع الملح وشويه فلفل كحل، ونخليوهم شويه فوق النار حتى يبانوا لنا بداو يغليو شويه ونطفيو عليهم. فبقاو معايا. دركا غادي نزيدو شويه تاع الفلفل، شويه وصايي باش تجينا بنينه الصوص تاعنا ماشي بزاف.
تاع الملح قريصه وصافي. وغادي نولي نخلطو. فالبنات من بعد ما تسلقت لي البطاطا ديالي هكا 10 دقائق ولا نخليوها، غادي نخليها تبرد وغادي ندوز نشكل واحد الكويرات ديال الكفته لو طون اللي تبرد لي البطاطا. فوالا بهذا الشكل. هكا البنات يجيو قد الدوره نتاع البطاطا. دونك البنات كي كملت يعني التكوا ديال الكفته ديالي على هذا الشكل، فانا غادي نبدي نديرهم في البلا تاعنا اللي غادي يدخل الفرن. فاحنا غير جوج الناس يعني غادي ندير غير هاد الصغيور. نتوما استعملوا المون تاع الكراطاي اللي عندكم وعلى حسب يعني الاشخاص اللي كاين. فانا قلت لكم غير جوج الناس كنفضل ندير غير هاد الصغيور باش يعني ما يضيعش شيطو نرمي، حيت كما كتعرفوا البطاطا كي كتبات ما كتجيش مليحه. فانا غادي ندير غير هاد الصغيور. غادي نستف البصله من التحت البنات على هاد الشكل. شفت لكم البنه اللي بغى يستغنى عليها يستغنى ماشي مشكل، ما بغاش يديرها ما يديرهاش. فوالا دونك غادي نبدي بسم الله ندير بحال هكا. ندير وحده كفته ووحده بطاطا من هذا الشكل. حتى نكمل كامل البطاطا اللي عندي والكفته اللي عندي. دروك البنات كي كملت يعني التعمار ديال المول ديالي كيجي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. فيعني شرط لي هاد شويه ديال الكفته ماشي مشكل. غادي نحتفظ به. غادي نجيب واحد رشه الملح غير هكذا شويه وصافي من الفوق. وغادي نخلط لاصوص اللي درت قبيله بهذا الشكل. وغادي نبدي ندير من الفوق على هذا الشكل. الصراحه البنات كيجي رائع بزاف وبنين وخفيف خفيف للعشاء البنات ولا للغدا. وكيف ما شفتوا ما كيقبلش الوقت، يعني من غير الوقت اللي كطيب فيه البطاطا 10 دقائق من هذا الشكل. البنات نحاول نسقيو كامل البطاطا نتاعنا والكفته. دابا البنات انا راني شعلت على الفور ديالي يسخن. فوالا دروك البنات غادي ندخلوه للفور يطيب. ما غادي نغطيه لا بالومنيوم لا والو باسكو ديجا البطاطا نتاعنا راها طايبه. غير الكفته اللي خاصها طيب. وكيف ما كنعرفوا فالكفته في ساعه كطيب ما كتاخذش الوقت. غادي ندخلو يطيب وغادي نرجعو نديرو مع بعض واحد السلطه خفيفه حتى هي اللي تمشينا مع هاد الطبق. فخليكم معايا. بالنسبه للسلطه غادي ندير واحد السلطه يعني خفيفه ظريفه بالحوايج اللي عندي في الدار. غادي ان شاء الله ناكلوها او نقدموها مع الطبق حتى هي خفيفه. فغادي نحتاج الورقات نتاع السلطه غسلتهم. المهم الحوايج اللي عندي في الدار عندي واحد الحبيبات نتاع الكورنيشون غير شويه. عندي حامضه باش ندير يعني الفينيغريت باش ندير لاصوص اللي ندير في السلطه. عندي نص فلفله مغسول. عندي خيار. عندي افوكا. بالنسبه لي معجون افوكا ما يديرش ماشي مشكل. انا غير عندي يعني نديرها في السلطه كتعجبني. عندي بصيله صغيره. عندي مطيشه كبيره. وعندي واحد الحبيبات نتاع لي طوماط سوريز. هادو هما الحوايج اللي غادي ندير. فبسم الله غادي نبدي نقطع السلطه. نقطعها رقيقه البنات
هاد الوريقات كاملين اللي عندي. دروك غادي نقشروا لافوكا تاعنا. فالبنات لافوكا مين تمشيو تشريوها فقلعوا لها هذه وشوفوها لا كانت خضره عرفوا بلي لافوكا راها مليحه من الداخل باقيه جديده، وإلا لقيتوها كحله فبلا ما تشريوها راه كتخرج ضايعه غير ما كاينلاش. دونك انا غادي نكتب هذه سهله تقلع نقلعها بحال هكا نقطعها. البنات لافوكا التالي عاد غادي نزيدها في مع الاخرين الحوايج الاخرين ديالي حيتاش هي كما نقولوا دايره في ساعه رطبه في الا قصناها في ساعه تضيع. دونك غادي نخليها حتى التالي وعاد غادي نخلطها معاها نديرها من الفوق. فدرك غادي نقطعها وصافي ونعصر عليها شويه حامض باش ما تكحاش. دونك غادي نديرها بحال هكا صراحه كتجي زوينه البنات في شلاضه لافوكا. غادي يبقاو لي هذوك لي طوماط سوريزا البنات غادي نخليهم حتى التالي نقسمهم كاع على جوج ونزين بهم. لا فينيغرات ديالي ها هي. فانا درت هنا شويه زيت وواحد شويه تاع الفلفل الكحل وشويه ملح. درك غادي نزيد واحد القطره د الحامض على هذا الشكل واحد شويه وغادي نخلط وهكذا. لا فينيغرات ديالي ها هي واجده غير شويه. فالبنات الصراحه انا كتعجبني. واخيرا البنات غادي نختموها بواحد العصير يعني موالفه كنديرو كيجي صراحه زوين وبنين بزاف كيجي لذيذ البنات. انا ديما كنديرو عندي فريز عندي شويه فريز كان عندي في المجمد وشويه فريز كنت شريته البارح شويه عندي بنانه نقطع حتى هي نديرها هنا وعندي نكتارين او شهديه كما نقولوا لها حنا في المغرب نقولوا لها شهديه نديروها بقشورها بهذا الشكل. وعندي التشينا البنات نقشرها ما غاديش نعصرها غادي نديرها كما راها البنات نقلع لها غير هذوك الخيوط البويض اللي كيكونوا فيها وغادي نديرها حتى هي في المولينكس تنطحن ليه مع لي فخوي تاعي الاخرين. وبطبيعه الحال عندي السكر البنات وعندي نص سيترون تاع الماء. غادي نوريكم الطريقه. فاحنا كنطحنوا لي فخوي هما الاولين في المولينكس حتى كي يعني يطحنوا لنا مزيان. بهذا الشكل نديرها هكا فوالا وغادي نطحنهم البنات حتى يطحنوا لنا بيان. وعاد غادي نزيدو عليهم الماء من بعد ما طحنوا لي فخوي ديالي بيان. دونك غادي نزيد السكر على حسب يعني كل وحده شنو كتبغي. كاين اللي كتبغي حلو بزاف كاين اللي ما كتبغيش حلو. فانا كيعجبني حلو بزاف. غادي ندير 3 مغارف كبار وغادي نرجعوا المولينكس تطحن مره اخرى. هذا البنات كملت يعني الطحين ديال لي فخوي تاعي. فانا غادي نكبهم في هذا الكاس بهذا الشكل وغادي نزيد عليهم نص سيترون تاع الماء بارد. غادي نجيب معلقه وغادي نخلط بيان
قلت لي بيان. وها هو العصير ديالي واجد. فالصراحه البنات جربوه غادي يعجبكم بزاف، كيجي بنين بزاف وبارد. دونك انايا كملت كلشي ديالي، غادي نديرو يبرد ونتلاقاو من بعد. بون البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما كملت التوجد نتاع العشاء ديالي، فكان هذا هو الشكل. هذا هو البلان تاعنا اللي درنا في الفرن، طيبته وزدت درت له من فوق معدنوس هكا قطعته. والسلطه نتاعنا ها هي كما قلت لكم، زينت بلي طوماط سوريز والافوكا، فينيغرات تاعي حطيتها، شويه زيتون، ولا جو اللي درناه مع بعض. ها هو صراحه البنات كيجي زوين بزاف، كيجي رائع ومنعش. فالبنات كان هذا هو العشاء ديالي، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم وجربوه اكيد ان شاء الله غادي تعجبكم الوصفه نتاع البلان تاعنا. وما تنساوش الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي تخليو لي جيم وتشتركوا عندي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديال القناه ديالي. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده، والسلام عليكم.